غبرت عليكم حيت تنوجد بزاف د الحوايج كما تشوفوا دابا. بدلت الديكور وهذاك الشيء لحقاش داير واحد الكولابوراسيون مع جوجاب. ما تبقاوش تصيفطوا لي كل مره ميساجات تقولوا لي فين غبرتي خصنا الجديد وداك الشيء، انا ما بزاليش مدفك. وفي هذا الفيديو هذا غادي نوريكم كيفاش ديروا تقادوا واحد لامب ديسك بوله ديال البيرو. غادي نحتاجوا باش نقادوا هذا اللامب ديسك تيوب ديال النحاس 3 المتر ديال الخيط، ممكن ديروه كحل الا بغيتو، واحد الساروت ديال الضو، بريز، وهذه تيقولوا ليها الدويه ولا شي حاجه بحال هكا، وبوله وصافي. غادي نطلق هذا التيو ديال النحاس. دابا غادي نخشي فيه هذا الخيط هذا وغادي نعبرو 10 ديال السنتيم وغادي نعوجوه. غادي نزيدو نعوجوه حتى نديرو واحد الزاويه ديال 60 درجه. هنا خاصني الجونسي هنايا انا. غادي نقطع الجعبه من هنايا باش البوله تخرج من هاد البلاصه. قطعت هاد الخيط هذا باش نلصق هاد الدويه هادي هنا. ما ديروش بحالي. انا ديجا قديت وحده قبل ولكن عطيتها الخاطر في الفينيسيون. نكملوا دابا الفيديو. دابا غادي نلصقوا هاد الساروج ديال الضو هنا. من بعد ما تلصقوا هاد الشيء غادي يبقى لكم تلصقوا البريز. اخر حاجه نمشيو نقراو.